وش سبب طلب الطلاق من زوجك؟ ماجد يا شيخ لا نام قام يشاخر، تقول دقيقات ونايمة جنبك، وانا يا شيخ اكره ما عندي الشخص اللي يشاخر. وبس؟ هذا سبب طلبك للطلاق؟ لا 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 لا، هذا سبب غير مقنع وغير مقبول وغير مشروع اصلا. يا شيخ ما عاد اقدر اتحمله، تصدق. شيخ يا شيخ خليك معي شوي الله يطول عمرك. الكلام اللي هي قالته صحيح ان عندي شخير، لكن مو لهالدرجة، هي بالغت شوي يا شيخ. لا ما بالغت، لا ما بالغت. انت الحين شلون تشاخر عند حرمتك وهي نايمة؟ انت ما تستحي، ما تستحي انت يا شيخ بس السالفة ولا تقاطعني، سم. ولا تقاطعني.